مركز على رجليك. ماشي استنى يا جماعه، ده قبل النطه، قبل نط ترامبولين. ها كمان واحده، ودلوقتي النطه بعد ترامبولين. والله يا جماعه هو ده اخر حاجه ممكن يوصل لها، مش بيهزر، مش عارف ينط اكتر من كده. بينط نط كام واحده ورا بعض ورا بعض. بص على بسطويسي، بسطويسي بقى ترامبولين، بسطويسي جاب جايز. الف مبروك. ايوه بقى كمان اعلى اعلى كمان. وقف بقى وقف. يلا بينا.